عمركم أوشكتوا على النوم أثناء القيادة؟ بتشعروا بالتعب والإرهاق والنعاس أثناء النهار؟ بتعانوا من الشخير؟ بتعرفوا إنه في مشكلة صحية اسمها متلازمة انقطاع التنفس أثناء النوم؟ بيكون النوم الصحي السليم والعميق شبه مستحيل، لهيك الشخص بيكون عرضة للنوم أثناء القيادة، وهذا الشيء بيرفع احتمالات الحوادث ل7 أضعاف حسب بعض الدراسات. متلازمة انقطاع التنفس أثناء النوم هي اضطراب نوم مهدد للحياة، مش بس لأنه بيزيد نسبة تعرض الشخص للحوادث، بس برضه لأنه بيؤدي إلى عدة مضاعفات صحية مثل السمنة، السكري، ارتفاع ضغط الدم، النوبة القلبية، السكتة الدماغية، حموضة المعدة، التبول الليلي، وحتى العجز الجنسي. إذا كنت شخص بتعاني أثناء النوم من الشخير ومن نوبات اختناق ومن توقف في التنفس ومن التعرق، وعند الاستيقاظ من النوم بتشعر بجفاف في الحلق وعطش وصداع، وأثناء النهار بتعاني من النعاس وضعف في الذاكرة والتركيز، في احتمال كبير إنك بتعاني من هاي المتلازمة. لمعرفة المزيد عن الموضوع زوروا صفحتي على الفيسبوك لتشاهدوا مجموعة الفيديوهات التوعوية اللي بتشرح المشكلة والعلاج بصورة مفصلة. كنت معكم أنا دكتورة نيفين شقير، طبيبة أسنان حاصلة على تدريب في ألمانيا في مجال علاج الشخير ومشكلة توقف التنفس أثناء النوم باستخدام الأجهزة الفموية. مع تمنياتي للجميع بالنوم الهادئ وبالصحة والسلامة.